اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده تحليه صحيه وسريعه بمكونين اتنين بس، من غير سكر او نشا، ومن غير كمان ما نحطها على النار. بجد حلوه جدا ونتيجتها هايله. تنفع لمرضى السكر والناس اللي عامله دايت والناس اللي عايزه تحافظ على وزنها، وكمان دي للناس اللي بتحب الوصفات الصحيه. لايك للفيديو وشير لاصحابكم، ويلا بينا نشوف الطريقه. في البدايه كده انا معايا كام واحده كده من المشمشيه، يعني تقريبا 10 وحدات من المشمشيه. هجيبهم كده واحط عليهم كوبايتين من اللبن المغلي، كوبايتين بس من اللبن المغلي، ايوه بالشكل ده. وهغطيها بقى وهسيبها حوالي ربع ساعة تبوش كده في اللبن. اهم حاجة بس اللبن يكون سخن. هغطيها كده واسيبها حوالي ربع ساعة. ودلوقتي هجيب بقى شفشق الخلاط، وهبتدي ان انا احط فيه اللبن مع المشمشية، بس هضربها ضربة كويسة قوي. في الوقت ده لو انت عايزة تحطي معلقة عسل مفيش مشكلة، بس هي التحلية بصراحة كان سكرها حلو جدا، يعني كان سكرها مناسب. بس لو حابة ان انت تحليها بمعلقة عسل مفيش اي مشكلة. في التوقيت ده انا حطيت نص كوباية من المية عشان الخليط بتاعي كان تقيل شوية. خلاص كده هبتدي بقى اصب التحلية بتاعتي في الكاسات. وخلاص كده التحلية بتاعتنا خلصت، ولا حطينا لها سكر ولا حطيناها على النار ولا نشا ولا الكلام ده كله. هندخلها بس التلاجة تقريبا كده ساعتين تلاتة، ونطلعها ونحط لها بقى زبيب ومكسرات بقى وجوز هند، اللي انت عايزاه. انا حطيت كده جوز هند وزبيب. واحلى تحلية تقدري تاكليها في رمضان، مغذية جدا وسهلة وسريعة وكمان صحية. بصي بقى ماسكة ازاي، ومن غير ما نحطها على النار ومن غير ما نحط لها كمان نشا. شايفين قوامها حلو قوي وكريمي، وبتبقى ساقعة كده وبتطري كده على القلب. وعايزة كمان اقول لكم بقى انها مغذية جدا، الفواكه اللي هي مجففة دي بتبقى مغذية وحلوة جدا. شايفين بقى القوام بتاعها كريمي ازاي؟ بجد تحلية حلوة قوي وسريعة وصحية، تقدري تعمليها كده في دقايق. ولو حابين وصفات زي كده قولولي وانا هنزلها لكم على الصفحة. انا بتمنى تكون وصفتنا النهاردة عجبتكم، ولو عجبتكم بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة. يلا باي باي، سلام.